هذول عيالي، احفادي. كم صار لك عايش في البر؟ صار لي 10 سنين. من دكتور بجامعة الكويت الى رجل الصحراء. ومخلي المدينة كلها. كلها. باللي فيها. كلها، بس دفعت الثمن، سجلت الاسم البيت بس المرة تستاهل انها بيتها. إيه. واعطيتها كرت البنك بس. بس وطفيت. بس خلاص انتهينا. switch off وجيت هني. الربع يضحكون. شرطت عليه شرط قبل لا نبدا اللقاء، شو نسوي؟ برفع العلم الكويتي الوطني، national anthem of Kuwait. تم. وطني الكويت سلمت للمجد وعلى جبينك طالع السامي. وطني الكويت، وطني الكويت، وطني الكويت سلمت للمجد. 66 route لجليعه، مملكة او قرية كاملة اسستها خاصة فيك. صح، هذه عزبه انا افتخر فيها. زين، ليش 66 route؟ route 66 هو شارع بامريكا تقريبا طوله 5000 كيلو. إيه؟ يمر في ثمان ولايات. انبنى من عام 1916 الى 26، ف 6 6 يصير 66. انت رحت له؟ رحت له، قعدت فيه. وقررت تسمي المخيم؟ بالضبط. ساكن بروحك؟ ساكن بروحي، اي فعلا. ما تستاحش بروحك؟ لا. تستانس بروحك؟ استانس بروحي لان اقدر، يعني اقدر شوية اكون peace of mind، يعني راحة البال شويه، خصوصا بالصيف. بالصيف سكينه، هدوء. شنو اللي لقيته بشكل عام من الناس اللي خلاك تروح بعيد عنهم وتنعزل بالصحراء؟ والله انا في اكو ظروف شخصية صارت شوية ضايقت منها. فجت لي شغله انعكاسيه اني انا انعزل شويه، صارت ظروف شويه. صارت ظروف. يعني اي شوية يعني، ولكن بشكل عام اني حبيت الصحراء. ولقيت العزلة افضل؟ وايد عزله افضل. انت زهدت في الدنيا؟ اي. يعني زهدت الدنيا وتركت الدنيا؟ انا لفيت العالم كله، زين، اخر شيء قررت اني اقعد في الصحراء. بالصحراء. عقب كم دولة زرتها؟ زرت العالم كله تقريبا. الاماكن اللي رحنا لها: مكه، الينوي، هذا اللي هو شارع 66، العبدلي، هامبورغ، كنا العاصمه، كوبنهاجن، هني اسطنبول، العين، فلسطين، هني فلسطين نتمنى نروح لها. اذا احتجت اكل، شرب، منتجات؟ لا، كلها اطلب، عندي ناس يجيبوا لي. اونلاين؟ اي، الناس بالتليفون يجيبوا بس لي. انت ما تروح المدينه؟ لا، يعني اروح قليل جدا. نادر. نادر، يعني بس حق الاهل، يعني مرة كذي ارجع كذي، يعني متفق معاهم، والاهل يزوروني بين مده مده، بس قليل. بكل صراحه. إيه. انت شخصيا لقيت راحتك مع البشر ولا معاهم؟ لا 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 لا، مع الحيوانات احسن، لان اليفين. والبشر؟ لا لا لا، خونه. صح، عايش في الصحراء. اي. بس مو حارم نفسك من شيء؟ لا لا لا، كان عندي انا محميات، يعني انا عندي ست محميات. كل شيء عندك، نباتات عندك. اي. ثروة حيوانية عندك. موجوده. ادوات متطورة عندك، سمعت عندك ماكينة تبرد. عندي ماكينة ايس كريم موجوده. بعد ماكينة وعندي car wash موجود. إيه؟ جاب من برا، وعندي ماكينة شاورما. ماكينة شاورما معاي. كله. كل شيء موجوده. مو حارم نفسك من شيء؟ لا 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 لا. حارم نفسك وعندي أو مانع- المندي. إيه؟ المندي معاي. ما شاء الله، بس مانع نفسك من الاختلاط بالناس. بس ويوني انا ما ادعو احد، ربع يوني، ربع إيه. يتردون عليك ربع إيه، ما يقصرون، نعم. بين فترة والثانيه. اي طبعا. بس بشكل عام انت عايش بروحك؟ لا، بروحي إيه. بروحك. هذا ال sign عملناه مخصوص حق الاستاذ ناصر العجمي والاستاذ وليد. الله يجزاك. قناة سرمد و route 66 شركاء لبناء الانسان الكويتي الاصيل، حطيناها على الشارع، كل من شافها قال: شنو، سرمد جاي عندكم؟ يا حبيبي، احنا تشرفنا بزيارتنا لك. والله إحنا تشرفنا. وفرحنا بكرم ضيافتك. وارجو ان ما تكون اخر زياره. لا اكيد. اذا بسالك الحين عقب 10 سنوات عشتها في الصحراء بروحك، شنو اجمل شيء في الوحده؟ اجمل شيء بالوحدة انك انت بعض الاحيان تقعد، يعني ما تؤذي الناس، يمكن تؤذي نفسك بس ما تؤذي الناس. شنو شعورك لما تشم هالهواء النقي وتعيش في هالمكان الهادي وتسمع هالصوت اللي نسمعه؟ اوه، صوت الطيور، صوت البط والدياي، هذا نغمات موسيقيه. بالنسبة لك؟ ابد، موسيقى ام كلثوم. هذا كله انتاج المزرعه؟ كله انتاج المزرعه، ما اذبح. نهائيا؟ لا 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 لا، لا. هذا الحمام ما اذبح ابدا، اعطي هديه بس ما اذبحهم. اصدقاء. طبعا، اكو واحد بعياله. البيت وين راح؟ البيت اعطاني حق المراة، بس المراة تستاهل، هي الملكه. بطاقة البنك. بطاقة البنك عندها، هي تصرف احسن مني انا. انا لا اخذ المبلغ نفس اليوم اخلصه. فشنو تنصح الشباب اللي قاعد يشوفونا، شو يسوون في بطاقة بنكهم ببيوتهم؟ كل واحد يعطي البطاقة حق زوجته والبيت باسمها. ويعيشوا. اي. بالصيف شلون تقعد هني؟ شلون تحمل درجه لا. الحرارة؟ لا، عندي مكيفات. عندي مكيفات، عندي وحدات، عندي شاليهات هني. الشاليهات كلها مكيفات. يعني تقعد هني ولا تروح المدينة حتى بالصيف؟ لا، قاعد هني، ما عندي مشكله، ما عندي مشكلة ابدا انا. زين، ما تخاف من بعض الحيوانات؟ لا، انت عايش معاها. حيايا، عقارب؟ نتعايش معاها، ماكو مشكله، ما في، قليل ما في. بالصيف ما تطلع؟ تطلع بس تعايش معاها. عادي، تعودت. اي عادي. يعني ما اذا شفت حيه عادي؟ اقول oh, there's a snake. عادي، تخليها وتمشي. الحين خلاص ابو عبد الله، انا قررت اني لما اطلع منك اجي واحط لي خيمة جنبك وخلاص، بعد انا بعيش بالبر. لا لا لا. ها؟ انت راح تكون عضو Route 66 عندنا بالمخيم هني من ابو بدر. يا حظي. لا لا، انت هنا راح تكون هني. من قدي. ونحط لك خيمه. تشرف. ونحط لك كل شيء جاهز، تجي انت وربعك وعائلتك ومعك وليد بعد. واخلي المدينه. وتخلي المدينه. خلاص. انتهى. خلاص انتهى.